إلى طريقة صياغة فعل الأمر الفعل الماضي الفعل المضارع وفعل الأمر صياغة الأمر عليها أن تبدأ دائما من المضارع الذي بدوره يبدأ من الماضي إذن نحول من الماضي إلى المضارع ومن المضارع إلى الأمر عليك دائما اتباع خطوات ثلاث الخطوة الأولى حذف حرف المضارعة ونذكر هي النون الألف التاء والياء الخطوة الثانية علينا تحويل علامة رفع الفعل المضارع إلى علامة بناء للفعل الأمر فإن انتهى الفعل المضارع على سبيل المثال بالضمة علينا أن نستبدل هذه الضمة بالسكون ثالثاً أن نتأكد من خلو الحرف الأول من الفعل من السكون فإن لم يخلو من السكون اضطررنا إلى زيادة همزة على أول الفعل مثال مثال تفكروا الخطوة الأولى علينا أن نحذف حرف المضارعة فتصبح فكروا ثانياً نستبدل علامة رفع فعل المضارع الضمة بالسكون أي علامة بناء فعل الأمر بعد تفحص الحرف الأول صيغة فعل الأمر سليمة الفعل ترسم الخطوة الأولى نحذف التاء حرف المضارع تصبح رسم الخطوة الثانية نستبدل الضمة بعلامة بناء فعل الأمر السكون وثالثاً وأخيراً نتفحص الحرف الأول فإن كان عليه سكون وهنا عليه سكون اضطررنا لزيادة همزة على أول الفعل فيصبح الفعل أرسم وهكذا حصلنا على فعل أمر بصياغة سليمة نفتح على الصفحة ثمانية وخمسون علامات بناء فعل الأمر فكر وارسم ثم ضع كلاماً مرافقاً للإعلان ثم تمنى السؤال الأول ماذا ظهر على آخر الأفعال فكر ارسم ضع ضع الإجابة السكون السؤال الثاني إذن على ما يبنى الأمر في الأصل يبنى فعل الأمر على السكون أنت تتمنى في الأمر تمنى ما آخر حرف في المضارع تتمنى حرف الألف المقصورة سؤال الرابع ماذا نسمي الألف الألف تسمى حرف علة أليس أليس حرف العلة حرفاً ضعيفاً طبعاً هو كذلك السؤال السادس ماذا حصل له عند التحويل إلى الأمر حذف إذن على ما يبنى الأمر المعتل الآخر يبنى فعل الأمر المعتل الآخر على حذف حرف العلة من آخره نستنتج سوياً الآن يبنى فعل الأمر على أولاً السكون مثال فكر في الإعلان وثانياً يبنى على حذف حرف العلة إن كان معتل الآخر تمنى امشي اغدو اعراب النموذجي ضع كلاماً مرافقاً للإعلان اعراب كلمة ضع فعل أمر مبني على السكون الظاهر على آخره النموذج الثاني تمنى أن يأتيك زبائن كثر تمنى فعل فعل أمر مبني على حذف حرف العلة من آخره ننتقل الآن إلى تصريف فعل الأمر سنصرف الفعل يسمع سنبدأ أنت للمفرد المذكر اسمع للمثن المؤنث اسمع وأنتن لجمع المؤنث اسمعنا أتمنى لكم كل التوفيق يا أحبائي على أمل أن نلتقي في القريب العاجل